Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. غبرت عليكم شي شويه mais non, je suis de retour. Donc اليوم ان شاء الله جيت نهضر معكم في ان سوجي اللي فريمون il touche بزاف ديال الناس بسبب لونطوراج ديالنا ليدوكاسيون ديالنا اي تو. دونك ان شاء الله اليوم غادي نهضروا على الثقه بالنفس، غادي نحاولوا نديفلوبيو شي شويه هذا لو سوجي، نعرفوا الاسباب ديال هذه الثقه بالنفس، علاش ما كتكونش عند الناس، علاش كنخليو راسنا سو داك الهضره ديال لا انا ما نقدرش ندير، لا ويلي غيضحكوا عليا، لا انا الا شافتني هذه غتضحك عليا، لا انا الا درت هذا الخطا غادي يقولوا هذه مكلخه، لا ما يمكنش، لا انا ما نقدرش، لا ما نقدرش ندير بحال هكا، لا ما يمكنش، لا هي تقدر دير ولكن انا ما نقدرش ندير بحال هكا. دونك كيفاش نحيدوا راسنا من هاد القوقعه ديال هاد الهضره هذه اللي ما كتجيب حتى ربح، ما كتجيب حتى شي نفع، ما كتدي بينا حتى شي حاجه اللي غادي تبدل لينا المستقبل ديالنا، ولا غتقاد لينا المستقبل ديالنا، ولا غتخلينا او موان نديرو غير داكشي اللي كنبغيو. دونك اول حاجه خاصنا نعرفوها شنو هي الثقه بالنفس. اولا الثقه بالنفس هو شعور داخلي كيكون عند الانسان اللي كيجي من كيفاش انا اعطي القيمه اللي عطي لراسك ياك. دونك وهذيك القيمه اللي انت عطيها لراسك حتى هي عندها ثلاثه ديال لي باز. اول حاجه هو واش كتبغي راسك، وفريمون اهم حاجه هو الحب الذاتي، تبغي راسك. تاني حاجه ليماج اللي كتشوف بها راسك، كيفاش نتايا كتشوف راسك، كيفاش القيمه اللي عطي لراسك، كيف لي كومبيتونس اللي انت حاس بهم عندك وكتشوفهم في راسك. وثالث حاجه اللي هي كيفاش كتثق في راسك في نفس او ميم طون. دونك هاد ثلاثه ديال لي تري، هاد ثلاثه ديال الحوايج الا كانوا عندك راه سي بيان، راه عندك الثقه بالنفس ديالك، عندك لي باز ديال الثقه بالنفس. الا ما كانوش عندك خصك تخدم على هاد لي 3 زاكس باش انك تقدر ديفلوبي الثقه بالنفس ديالك. دونك اول حاجه غنبداو بها هو لامور، كيفاش تبغي راسك. حيتاش الا بغيتي راسك غادي يبغيوك الناس تو سامبلومون، الا بغيتي راسك غادي يبغيوك الناس، الا بغيتي راسك غادي تهلا في راسك، غادي ديفلوبي من راسك، غادي تعطي لراسك اي حاجه زوينه، وإلا تهليتي في راسك غادي يتهلا فيك حتى هو. دونك انا نبغي راسي، خاص الواحد يلفو سونطريني انك تبغي راسك، انك تهلا في راسك. كيفاش غادي؟ حيتاش كاين اللي فريمون ما كيعرفش سي كوا نبغي راسي، ما كيعرفهاش، ما يقدرش يديرها وهو ما كيعرفهاش اصلا. دونك انا غادي نعطيكم اون بيتيت اكسبليكاسيون، واحد ليكزامبل ديال شنو هي تبغي راسك. سي لا ميم شوز كيما كتبغي حد اخر. باغ اكزامبل كاين اللي كيبغي ماماه، كاين اللي كيبغي باباه، كاين اللي عنده بنته ولا ولدو كيبغيه كيحماق عليه، كاين اللي كيبغي سون ماري، كل واحد شكون كيبغي. مي هذاك لو سنتيمون ديال لامور كلشي كيعرفو. اللي ما كنعرفوش هو كيفاش انا هذاك لامور نغفلته ليا، نبغي راسي انا. دونك مين كتبغي شي حد شنو هو لو كومبورتمون اللي كدير معاه، كيفاش كتعامل معاه، شنو كتعطيه، كيفاش كتفكر فيه، كيفاش كتهلا فيه ايتو. هادوك داكشي اللي كتعطيه لواحد اخر كله عطيه لراسك. ملي كتبغي واحد اخر كتفكر فيه 100%، كيفاش دير ترضيه ياك، كيفاش يدير يعجبو الحال، كيفاش تساتيسفي لي بوزوان ديالو، كيفاش تخلي ليماج ديالك عنده زوينه. هادشي ديروا لراسك، هادشي شوفي نتيا، جلسي ديري مرايه قدامك وشوفي فيها. انا قولي، شوفي في المرايه وقولي انا كنبغي راسي، انا جو ميم، كنحماق على راسي. شنو المشكل اللي عندك مع الذات ديالك باش انك ما تبغيهاش؟ تصالحي مع راسك، تصالحي مع راسك، لان كيما كنقول لكم ونعاود لكم دائما، راه ذاتك، راسك، الكور ديالك، دماغك، روحك، اي حاجه فيك راه هي اقرب حاجه ليك. علاش انا غادي نمشي نبغي واحد اخر قبل ما نبغي راسي؟ ايه انا جو نجي با لو كونترير، بغي الناس، بغي تا فامي، بغي شكون ما كان، انت حره، مي بغي راسك هو الاول بعدا، تهلاي فيه، عطيه احسن ما عندك باش حتى هو يعطيك.
راه الدماغ ديالك راه شي دماغك كتر ما عطيتيه كتر ما تهليتي فيه شي تهلاي فيه غير بكلمه زوينه، قولي انا كنبغي راسي، انا ذكيه، انا سبيسيال، انا اي حاجه زوينه جريها لعندك. وكوني اكيده ان اكثر ما حيتاش هادي راه واحد قوه الجذب كتسمى. هذا ان اوتر سوجي حتى نهضروا فيه من بعد. مي لامور ديال الذات راه فريمون سي اون باز اللي كتحل بزاف ديال البيبان. دونك نبغي راسي انا، علاش غنتسنى انا من واحد اخر يبغيني؟ نبغي راسي نكون ثائقه في راسي، فريمون نبغي راسي ونثق في راسي، لان ما كاينش شي واحد على وجه هاد الكره الارضيه ما عندوش دي كومبيتونس، ما كاينش شي واحد على وجه هاد الكره الارضيه ما عندوش نسبه ديال الذكاء ديالو. راه كلنا كنعرفوا نديروا شي حاجه، كلنا عندنا واحد الطاقه، كلنا عندنا واحد لا كاباسيتي، مي كل واحد ولو دومين وكل واحد والحاجه اللي يقدر يعطي فيها. دونك علاش انا دائما نكومباري راسي مع شي حد اللي هو عاطي في واحد لو دومين اللي هو فريمون واصل فيه، كنقول انا علاش هو ولا علاش هي، شوفي كي فين وصلت، شوفي شنو دارت، وهذا دونك انا مكلخه عليها ما قدرتش انا نوصل بحال هذاك الشيء. نو سي با سا، نو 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 نو. الواحد كيأدب في راسو من لا شيء، كتأدبي راسك بواحد الحاجه اللي اصلا هي غلطه 100%. ولي باش الواحد يبقى يشوف واحد اخر ويقول علاش هو ولا علاش هي، لا نقلب على راسي، انا نقلب على راسي فين نقدر نعطي، شنو نقدر نديفلوبي في راسي باش نقدر نوصل انا لواحد الحاجه اللي غادي تفرحني، زياده على ان الواحد خصو يفرح بلو مينيموم بوسيبل في داكشي اللي كيدير. ماشي خاصني انا نصنع الصواريخ باش انني نقول واو انا واعره، واو انا ذكيه، واو انا عندي دي كومبيتونس. نو، لو مينيموم بوسيبل نفرح به. اي حاجه بسيطه درتي، والله لا طيبتي غير ان بلا وصدق ليك، خصك تكوني فخوره براسك انك درتي واحد الحاجه ونجحتي فيها. درتي ان ماكياج وصدق ليك تقولي واو انا واعره درت ان ماكياج وصدق ليا. ماشي اي وحده تقدر دير ماكياج وصدق ليها، ماشي اي وحده تقدر دير هاد البلا هذا ويصدق ليها، حيتاش فرحي راسك، مدحي راسك، فالوريزي راسك. هذاك الشيء اللي كديريه عطيه اون فالور، ماشي شويه بشويه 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 يولي عندك فريمون دي كومبيتونس، ولي عندك فريمون واحد لا كونفيونس ان سوا. سي كوم سا، راه ماشي ما بين ليله ونهار غادي نعس نقول صافي انا عندي ثقه في النفس غدا نصبح عندي ثقه في النفس. لا، كنخدموا عليها الثقه في النفس ديالنا، كنخدموا عليها. اول حاجه كنبداو بها كما قلت لكم هي لامور، هي تبغي راسك، حيت ملي غادي تبغي راسك بحال غتشدي داك لو فيل اللي غادي تقدري ديري به اي حاجه. دونك بغي راسك، ثقي في راسك وشوفي راسك. لا دوزيام شوز اللي قلنا هي ليماج. دونك شوفي راسك شنو، علاش انا ليماج ديالي حطها ايماج خايبه، علاش انا ليماج ديالي دايره فيها انني ما صالحه لوالو، علاش انا ليماج ديالي حاطه فيها انني ما نقدر ندير حتى شي حاجه، علاش انا محيده من راسي، الثقه في راسي 100%. peut-être l'entourage, peut-être l'éducation, peut-être les parents ديالنا، مي ما غنخليهمش عائق انا في حياتي دائما، حيت راه دائما كنقول لكم راه كاينه حياه وحده اللي كنعيشوها ما غندوزوهاش كلها كوم دي ريزولطا ديال شي حوايج اللي دازو في لونفونس ولا دازو في الخدمه ولا دازو ما نعرف شنو. كل واحد عنده دي اكسبيريونس اللي خايبين في حياته، ما نخليوش هذوك لي اكسبيريونس يتغفلطوا لينا على حياتنا كامله تبقى ضايعه. باغ اكزومبل في ليدوكاسيون شنو هو لو سيستيم اللي كيديروا في المدارس اي تو، ايه راه فوالا راه هكا باش كتبدا داك الثقه في النفس ديالنا حنايا غدا كتطلع اصلا من النهار الاول مهرسه في المدرسه. ملي يكونوا كيقراو الدراري الصغار هكا في البريمير ولا هذا كي اوليو باش يشجعوهم ويقولوا مثلا شي واحد خطو خايب في بلاصه اللي يقولوا انت خطك زوين مي غير خاصك تقاد هادي هكا غادي تولي حسن. ويلي علاش هو هاكي كيكتب، ويلي كيكتب غير زراوط، هادشي حالته حاله. انت يا عمرك لا تفرتيه، انت نهار غادي تحتاج الخط ديالك ما غتفهموش وما غيفهمو حتى شي واحد وغتسقط غدو. فين هي الثقه في النفس اللي غادي نربيو عند الدراري الصغار باش يكبروا ويكونوا ناس تايقين في راسهم يعطيونا وزيد وزيد وزيد. سي كوم سا.
دونك فوالا نبغيو راسنا. وحاجه اخرى كيفاش كيشوفونا الناس، كيفاش لي جوجمون دي زوتر، كيفاش كيشوفني اي واحد، جو مون فو لاي واحد كيشوفني باي طريقه، باسكو الواحد يكون عارف راسو هو كيش كيسوا، يعرف راسو لي فالور اللي عنده. انا جو مون فو الا وحده اخرى كتشوفني فاشله، انا جو مون فو الا وحده اخرى كتشوفني مكلخه، انا جو مون فو الا وحده اخرى كتشوفني عجبني راسي. اي ابري ما عمرك تخلي لي جوجمون دي زوتر انفلونسيو عليك، ينقصوا منك. سي نورمال هذاك منين كتسمع شي واحد قال فيك شي حاجه خايبه ولا كيجي كيقولها لك نيشان اولا سي ان سونتيمون اللي كيكون عندك خايب، سي نورمال. مي هذيك لا دوري ديال هذاك لو سونتيمون اللي كيولي عندك اوتوماتيكمون غيولي عندك لو سونتيمون، ما تو نا با لو شوا، هكا خلقنا الله. مي هذيك لا دوري ديال هذاك لو سونتيمون اللي كيبقى عندك انت اللي كتحكم فيها. دونك انا اللي غنتحكم فيها واش غتدخل من هنا كما كنقولوا حنايا المغاربه وغتخرج من هنا، ولا غنخليها عندي نبقى نكوميلي تاولي ما كنقدرش نهضر قدام حتى شي حد، ولي ما كنقدرش نتحرك قدام حتى شي حد. هاد هما هكا فين كيوليو الناس كيحشموا. اللي كاينه اللي كتقدر هكا حتى الناس راه فريمون ما كتقدرش تهضر، ما تقدرش تهز حتى عينيها. كاين الناس اللي ما يقدروش يهضروا هكا في دي ريونيون ديال الخدمه ولا شي حاجه، اون بريزونطاسيون عندك ما تقدريش نوضي ديريها. علاش؟ حيت غيشوفوني غادي يقولوا هادي هاك شو كي كتهضر، شوف كي كتقول هذاك الشيء ديالها غير تخربق. جو مون فو، انا خاصني نكون فرحانه بهذاك الشيء اللي كندير. و ابري اي واحد كيقول شي حاجه انا ما شغليش فيه، هذاك فمو وهذاك عقلو وهذوك عينيه هو كيشوف بهم هكاك، انا ماشي شغلي فيه. راه خصكم تعرفوا واحد الحاجه البنات، ان راه اللي عنده شي مشكل نفسي في بلاصه اللي اكسبتي هو كيحاول يلوحوا على لي زوتر، بحال كتونس باش ما كتحسش براسها بوحديتها هي اللي فيها دي ديفو، بوحديتها اللي ما كتعرفش دير. عمرك غادي كاع الناس يقولوا عليك انتي زوينه وانتي ذكيه وانتي عندك ما تقولي، وهذا امبوسيبل انك تعجبي الناس كاملين، امبوسيبل ان كاع الناس يشكروا فيك، وامبوسيبل ان كاع الناس يبغيوك. اكتفي بالناس اللي لونطوراج ديالك اللي كيبغيك، اكتفي بانك تبغي راسك وانك تكوني مقتنعه بداكشي اللي كديريه وماشي شغلك في لو ريست. باش تعززي الثقه ديالك في راسك، وباش انك ديفلوبي من راسك، وباش انك تقدري ديري بزاف د الحوايج اللي باغيه ديريهم وتجي بلوكي في داك العدم الثقه في النفس. لو سول سكري اللي كاين ولا كلي الوحيده، الثروت الوحيد اللي كاين هو انك تثقي في راسك. باش تثقي في راسك خصك تبغي راسك، وخصك تكون عندك اون بون ايماج لراسك. شوفي في راسك وقولي انا غزاله ما كاينش احسن مني، حيت راه بصح راه اي واحد خلق الله على وجه هذا الكره الارضيه راه عنده زينو، عنده ذكاء، عنده سي كاباسيتي، عنده لي فالور ديالو اللي يقدر يزيدهم. ما كاين حتى شي واحد ناقص على الاخر. لا ديفيرونس اللي كاينه هو كاين اللي كيعرف يديفلوبي من راسو، كاين اللي كيعرف يبين لي فالور ديالو ويحطهم، كيعرف يبين اي حاجه فيه زوينه ويحطها، والسبب الوحيد لهذا الشيء هو انه تايق في راسو كيبغي راسو. باغ كونطخ لو ريست، الناس الاخرين اللي كيسحب لهم راسهم راه ما عندهم حتى شي حاجه من هذا الشيء، هذوك ما كيعرفوش يثقوا في راسهم، ما كيعرفوش يجبدوا لي كومبيتونس ديالهم، وما كيعرفوش يجبدوا لي فالور ديالهم. باش انهم يدوزوا من هنا لهنا خاصهم يبغيو راسهم ويديروا اون بون ايماج لراسهم مع راسهم. بغي راسك، ديفلوبي من راسك. دي زيكزارسيس اللي نقدروا نديروهم باش اننا نوصلوا لهذا الشيء، ماشي ما بين ليله ونهار. بيان سور الواحد غادي ينعس في الفيق يقول واو انا وليت كنثق في راسي، نو سي با بوسيبل. مي كاينين دي زيكزارسيس، كاينه اون بيريود اللي تسنى ان الواحد مع لاج غادي وكيزيد وكيثق في راسو، هذه سي سور. باغ اكزومبل رجعي غير فاش كنتي في الكوليج، كانت شي وحده الا جات عندك قالت لك انت شعرك خايب، تبقاي بايته الليله كامله وانت كتبكي، وانا شعري خايب وضحكوا عليا. دابا تجي عندك شي وحده، البنات اللي كبروا هذا، اي ابخي غتقول لك شي وحده شعرك خايب، اي ابخي ومن بعد هادي شنو بغات عندي هادي. يعني الواحد مع الوقت راه الثقه في النفس ديالو راه كتبقى غاديه وكتزيد. مي اللي ثقتها في راسها ناقصه غادي دير هاد لي زيكسيرسيس وغادي تامن براسها، وغادي تامن باللي كومبيتونس ديالها، وغادي تامن بالجمال اللي عطاها الله، وغتامن باي حاجه فيها،
و vous allez voir والله العظيم الا غتوليو تثقوا في راسكم غادي تقدروا تهضروا مع اي واحد وغادي تقدروا تشوفوا في اي واحد وانتم واثقين في راسكم. اون فوا غتوصلوا لهذا الشيء، اون فوا توصلوا انكم تقدروا ديروا هذا الشيء، راه فريمون غتقدروا توصلوا لشحال من حاجه ما كنتوش قادرين ديروها في حياتكم. دونك باغ اكزومبل اول حاجه غادي نوصيكم بها البنات، اول حاجه هي لي زيبول، الكتاف ديالكم. دابا انا غادي نعطيكم دو كا. دابا انا الا كنت جالسه بحال هكا، هادي ثايقه في راسي اولا هادي اللي ثايقه في راسي؟ لا ريبونس بيان سور راه باينه. هاد لي زيبول اصلا ملي كتجلسي بحال هكا راه كضربي ظهرك هو الاول، وثانيا كتكوني بحال تيميد، بحال منقصه من لا بالير ديالك. باغ كونطخ الا كنتي جالسه هكا راه ليماج اللي كتعطي لواحد اخر اللي كيشوف فيك راك ثايقه في راسك. ثاني حاجه لو روغار، ملي تكوني كتهضري مع شي حد شوفي ليه في عينيه، خليه هو يحشم ويهبط عينيه، ما تحشميش. اشاك فوا تجيك داك الهضره بينك وبين راسك دماغ كيبقى يقول لك لا انا حشمت، لا انا حشمت، لا هادي لا، خلي عينيك شوفي في عينيه فريمون. الشوفه في العين دليل قاطع على الثقه في النفس ياك. حاجه اخرى نتهلا في راسي، ماشي نتهلا في راسي بالهضره اللي كنقول لكم دائما ديال هادي ونوض وندير ايه هذاك الشيء راه سي فري، هذاك بقى على هضرتي بيان سور. مي نتهلا في راسي باغ اكزومبل درت ان بسي تروك نجحت فيه، والله الا واخا يكون غير قد هكا البنات، ماشي ضروري نكون صنعت صواريخ ولا ما نعرف شنو درت باش انني نعتبر راسي راني درت شي حاجه. اي حاجه مشيت نجربها وما عرفاش واش غتصدق ولا ما غتصدقش، وصدقات ليا نفرح براسي، نعطي لراسي ان بتي كادو، نتهلا براسي، نمشي نطلق اغنيه ونشطح عليها، ندير لراسي خريجه، شنو ما كان. المهم ملي ندير شي حاجه واخا تكون صغيره وتصدق ليا نفرح راسي بشي حاجه. وحده على البنات، لا كونفيونس ديالكم في راسكم غادي تطلع، لان كل مره غتبقاي تقولي واو انا درت هذه، حيت الا بنيتي بشي حاجه كبيره وسميتها تصدق ليك وعاد تهلاي في راسك وعاد تعطي لراسك ان كادو ولا ديري مع راسك ان جيست، راه ما عمرها كتبدا بالكبيره. ديما كنبداو البنات بالصغيره صغيره وحده على وحده حتى كتولي كبيره ياك. نديرو ان ديفي بيناتنا البنات هاد لا سيمين هادي. دابا اوني لو انا هاد لا فيديو هادي صورتها لكم لو سامدي، جو بونس غادي نحطها ديمانش، ما عرفتش واش غنحطها لو ديمانش ولا لاندي. المهم ابارتير من لا سيمين بروشين البنات ديروا ان ديفي مع راسكم. هاد لا سيمين غادي نبغي فيها راسي، غادي نعطي ان امور لراسي، انا غنولي كنحمق على راسي وكنشوف في المرايه وكنقول انا كنبغي راسي وانا كنحمق على راسي كما كتبغي اي واحد في حياتك. بغي راسك باش يبغيوك الناس، اوكي تفهمنا؟ دونك جيسبر البنات لو ميساج ديالي يكون وصل لكم، جيسبر ليدي تكون وصلات. نتمنى البنات ديفلوبيو من راسكم وثقوا في راسكم باش تقدروا ديروا اي حاجه كتبغيوها. سينو راه فريمون راه ما كضروا غير راسكم، لان راه هذاك اللي كيضحك عليك راه ضحك عليك ومشى، ولكن انت اللي كتبقى في هذيك الهضره ديالو ولا في ديك الضحكه ديالو كتبقى سد على راسك والحياه راه كدوز. انا اي واحد داز من حياتي صافي راه داز، اي هضره سمعتها صافي راه دازت، ما بقاش انا مبلوكيه في شي حاجه اللي فريمون غير غتحبسني على اي حاجه نقدر نديرها زوينه في حياتي. ثقوا في راسكم البنات، كلكم زوينات، كلكم ذكيات، كلكم عندكم ما تقولوا، عندكم ما تعطيو. ليسونسيال ان الواحد يثق في راسو وكل صباح نوضي وقولي انا كنثق في راسي، حيت راه كاينه واحد القاعده كتقول انك انت كتجر لراسك داكشي اللي كتبغيه. دونك انا الا بقيت كنقول انا مكلخه راه فريمون كيولي الواحد هكاك. شي واحد الا جا عندك بقى كيقول لك اوف انت خايبه، خايبه راه فريمون كتبداي تشوفي راسك خايبه في المرايه. دونك انتي دخلي على راسك حاجه اخرى، ما تسنيش واحد اخر يجي يقول لك شي حاجه، انتي قولي مع راسك انا كنثق في راسي، فيما تدوري انا كنثق في راسي، فيما تفيخي انا كنثق في راسي. والله العظيم الا غتولي كتثقي في راسك بلوس لي زيكسيرسيس اللي قلت لك او فوز الي فوار. دونك جيسبر البنات لو ميساج ديالي يكون وصل لكم، جيسبر نكون كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم. جو فوز ام بوكو، على بروشين فيديو.